حالة أخرى أيضا وهي ظهور خط خفيف ما هو ليس ظاهر جدا، يعني مش واضح. الكثير من النساء يظهر لها خط خفيف جدا وتقول لك هل هذا حمل أو ليس حمل. الخط الخفيف غالبا ما يكون بسبب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد على القناة. إذا اليوم عندنا موضوع جديد جبته لكم، يعني كما كنتوا شفتوا في عنوان الفيديو. اليوم راح نحكيو على هرمون الحمل والكشف عنه في تحليل البول أو تحليل الحمل المنزلي. الكثير من الأسئلة حول هذا التحليل، يعني الكثير من النساء تقع في حالة أنه هي تعمل تحليل البول المنزلي ويكون عندها حمل، ولكن للأسف النتيجة تخرج لها سلبية، وكاين اللي العكس ما يكونش عندها حمل ويخرج لها زوج خطوط، يعني النتيجة تخرج لها إيجابية، وما في نهاية المطاف تكتشف أنه هي ما كانتش حامل. يعني وهنا الكثير من علامات الاستفهام راح تظهر والكثير من الأسئلة تطرح، يعني لماذا كان إيجابي وخرج لي سلبي، أو لماذا كان سلبي وخرج لي إيجابي، ما هو الوقت المناسب لعمل اختبار الحمل المنزلي، وغيرها من الأسئلة راح نعرفوها في فيديو نتاعنا لنهار اليوم. إذا كان هذا الموضوع يهمكم ما عليكم إلا تكملوا معنا الفيديو حتى إلى الأخير بدون إطالة. يلا بينا نروحوا إلى تحليل هرمون الحمل المنزلي. للكثير من النساء يلجؤوا إلى استخدامه، يعني هو شائع الاستخدام. هي نسبة فعالية هذا التحليل، يعني هو نجح بنسبة 90 إلى 95%. نتائجه مضمونة في حال ما إذا تم استخدامه في الشروط الصحيحة واللازمة لنجاح هذا التحليل. يعني هو عبارة عن تحليل يكشف عن وجود هرمون البيتا سي جي في البول، يعني مباشرة بعد تلقيح وتموضع البويضة، لأنه مصدر هذا الهرمون راح يكون من البويضة الملقحة، يعني هي اللي بعد تلقيحها مباشرة راح تباشر في إفراز هرمون الحمل واللي راح يتم الكشف عنه في البول. نصائح مهمة لازم عليك تعرفيها هي أنه هذا الاختبار يستحسن أنه أنت تعمليه لي برومي جورين دو ماتان، يعني البول الأول نتاع الصباح، الفترة الصباحية أو الخرجة الأولى نتاع الصباح يستحسن أنك تستخدمي هذا البول. لماذا؟ لأنه تركيز هرمون البيتا سي جي راح يكون مرتفع في الفترة الصباحية بالمقارنة مع وسط النهار. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هي أنه لما تكوني راح تستخدمي تحليل هرمون الحمل يستحسن أنه أنت لافي، يعني هذيك الليلة اللي تكوني راح تستخدمي فيها تحليل هرمون الحمل يستحسن أنه أنت ما تشربيش كمية كبيرة من الماء. لماذا؟ لأنه الماء إذا شربتي كمية كبيرة من الماء راح يعمل على تمديد هذا الهرمون، يعني راح يدلو انديليسيون. دونك تمديد الهرمون راح ينقص من تركيز الهرمون في البول، وبالتالي يأثر على نتيجة الاختبار. الكثير يعني ما هو الوقت المناسب لنقدر نعمل فيه تحليل هرمون الحمل؟ يا هل ترى يمكن أنه أنا نستخدمه قبل موعد الدورة الشهرية أو بعد تأخر الدورة الشهرية؟ يعني الكثير من الأسئلة. إذا نحب نجاوبكم هو أنه تحليل هرمون البيتا سي جي المنزلي، يعني اللي يتم في يعني باستخدام البول، يمكن أنه أنت يعني الفترة الأفضل لاستخدامه هي بانتظار أول يوم لتأخر الدورة الشهرية. يعني بعد ما تأخر لك الدورة الشهرية بيوم واحد يمكن أنه أنت تستخدمي تحليل هرمون البول، لأنه إذا كان في حمل راح يظهر بشكل يعني أكيد راح يظهر، إذا ما كانش في حمل مش راح يظهر. يعني هذه نقطة الثانية، يعني بالنسبة للنساء اللي يحبوا يستخدموه قبل موعد الدورة الشهرية، كاين بعض النساء تتقلق وتقول لك حبيت نستخدمه قبل موعد تأخر الدورة. هل هذا الشيء ممكن؟ نعم هو ممكن في حال ما إذا كانت الدورة الشهرية نتاعك منتظمة، يعني فيها 28 إذا كانت فيها 28 يوم، فإن يوم الإباضة تحرير البويضة راح يكون في اليوم 14. في اليوم 14 يتم تحرير البويضة، تليها تلقيح البويضة في اليوم 16، باعتبار أنه تلقيح البويضة تم وعملية تلقيح تمت راح تكون في اليوم 16 احتمال.
إذا تم تلقيح البويضة بشكل ناجح فإنه تموضع البويضة في جدار الرحم، البويضة الملقحة أقصد، راح يكون تموضع نتاعها في اليوم 21 راح تموضع في جدار الرحم. وفي هذه الحالة فإن بمجرد ما أن البويضة تتموضع في جدار الرحم راح يتم إفراز هرمون الحمل لو بدءا من اليوم الثالث والكشف عن هرمون البيتا-HCG في اختبار الحمل بعد ما يكون ارتفع إلى نسبة معينة راح يمكن أن احنا نكشف عنه في اختبار الحمل بدءا من اليوم 25 إلى حوالي اليوم 28 من الدورة الشهرية، يعني قبل موعد نزول الدورة. هذه في حال ما إذا كانت دورتك الشهرية منتظمة وتمت الإباضة في اليوم 14، يعني هنا راح تكون هناك احتمال الكشف عن هرمون البيتا-HCG بشكل مبكر أبكر، يعني قبل موعد الدورة. نمر الآن إلى سؤال آخر: متى يتم اختبار الحمل بوزيتيف؟ يعني تكون يخرج لك بوزيتيف ولكن أنت في الحقيقة ماكش حامل. متى تكون هناك هذه الحالة؟ يعني الآن بعد ما تطورت اختبارات الحمل صارت أكثر دقة وصارت أكثر نجاحا ودروسها أكثر، صار قليل أنه هو يمنح لك نتيجة إيجابية وأنت تكوني مش حامل، يعني انفو بوزيتيف صارت قليلة. ولكن هذا الشيء موش يعني ما يمنعش انه هو يحدث، وهناك اسباب تجعل هذا الشيء يحدث. يعني علاش انت ماكش حامل ولكن نتيجه اختبار الحمل البول خرجت لك بوزيتيف؟ يحدث في حال مثلا ما اذا كنت تتناولي في ادويه الخصوبه، ادويه نتاع لا فيرتيليتي. اذا كنت يعني قبل موعد أو قبل ما تديري اختبار الحمل كنت تناولي في بعض أدوية الخصوبة، ففي هذه الحالة هذه الأدوية يمكن أنه بعض الأدوية تحتوي على هرمون البيتا-HCG. دونك هذا الهرمون راح يظهر لك في البول نتاعك، ولكن المصدر نتاعو مش البويضة الملقحة، ولكن المصدر نتاعو هي الأدوية اللي كنت تشرب فيها. يعني هذا السبب الأول. السبب الثاني اللي يمكن أنه هو يؤدي إلى ظهور نتيجة إيجابية وأنت في الأصل ماكش حامل، هي نتيجة السبب هو يمكن أنه يكون بسبب تلقيح البويضة. يتم تلقيح البويضة ولكن البويضة لا تتموضع في جدار الرحم، يعني تكون خارج الرحم، حمل خارج الرحم. في حالة ما إذا كان عندك يعني تلقحت البويضة ولكن ما تلقحتش في جدار عفوا ما تموضعتش في جدار الرحم، ففي هذه الحالة أيضا راح نشاهد ارتفاع طفيف في تركيز هرمون البيتا-HCG رغم أنه الحمل هذا ماهوش ناجح، يعني حمل خارج الرحم. ويتم التأكد من صحة هذا الأمر عبر تحليل الحمل، يعني نديرو دو بريليفمون واحد اخرين في المخبر من أجل التأكد من تناقص أو نقص، يعني أنه هرمون البيتا-HCG يكون ينقص. يعني اختبار البول في هذه الحالة ماهوش كافي وضروري جدا اللجوء إلى تحليل هرمون الحمل بيتا-HCG بلازماتيك. نمر الآن إلى الحالة أخرى، الحالة المعاكسة. يعني لما تكوني حامل ولكن لما تعملي اختبار تحليل البول يخرج لك سلبي، يعني ما كانش حامل. راجع إلى أنه مثلا تستخدمي تحليل هرمون البيتا-HCG بشكل مبكر جدا، يعني تستخدميه بشكل مبكر، يعني قبل تأخر موعد الدورة الشهرية نتاعك. والدورة الشهرية نتاعك مثلا تكون غير منتظمة، لأنه يمكن الحمل بدورة شهرية غير منتظمة، ففي هذه الحالة راح يظهر لك تحليل البول يظهر لك سلبي، لأنه تركيز هرمون البيتا-HCG في البول راح يكون منخفض جدا وما يقدرش يعني ما يقدرش يبان في تحليل البول. يعني ضروري انه انت تلجئي ايضا الى تحليل هرمون البلازما او البيتا-HCG بلازماتيك عن طريق اخذ عينه من الدم اللي راح يبين لك وجود هذا الهرمون او عدمه. يعني كانت هذه هما الحالات المختلفه اللي نقدروا نشوفوهم في اختبار الحمل. حاله اخرى ايضا وهي ظهور خط خفيف، ما هو ليس ظاهر جدا، يعني مش واضح. الكثير من النساء يظهر لها خط خفيف جدا وتقول لك هل هذا حمل أو ليس حمل. الخط الخفيف غالبا ما يكون بسبب كما قلت لكم بسبب قلة تركيز هرمون البيتا-HCG. إذا كان ظهر لك خط خفيف فمن المستحسن أنه أنت تعملي تحليل الدم اللي راح يبين لك بشكل واضح وجود حمل أو لا. إذا كان هذا هو الفيديو نتاعنا لنهار اليوم اللي كنت حكيت لكم عليه عن اختبار الحمل المنزلي عن طريق استخدام البول.
وكنت عطيت لكم نصائح في بدايه الفيديو راح نكررها لكم، هي استخدموا لي بروميير اورين دو ماتان، يعني الخرجه الاولى نتاع الصباح من المستحسن انتم تستخدموا الخرجه الاولى نتاع الصباح، ما تشربوش الماء قبل ما تكونوا رايحين ديروه. يعني كان هذا هو الفيديو نتاعنا لنهار اليوم اللي كنت حكيت لكم فيه عن اختبار الحمل المنزلي الشائع الاستخدام. اذا هنا نكون وصلت معكم الى نهايه الفيديو، نخليكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.